اذا هذا هو المشروع تاع المدرسة العليا لل management، المدرسة العليا للتسيير. اذا الاشغال تبدو انها انتهت فيه، واللي يقع كما نقولوا جنوب سيدي عبد الله. نشاهد المدينة تاع سيدي عبد الله هنا، والمدرسة تاع التسيير في المنطقة هذه. هذا هو مشروع نزيد نحاول نقترب أكثر ونشوف.